Bonjour à vous tous. Dans cette vidéo, on va le troisième et le dernier chapitre du financement et paiement internationaux qui traite les moyens de paiement. قبل ما ندخلوا في لو كور ديالنا بغيت نصحح بزاف ديال الناس اللي كيكونوا غالطين اون فوا كيسمعوا لي مويان دو بايمون كيفكروا ان لونتربريز اللي حنا واخدين كنخدموا ليها لو كا ديالها هي اللي غادي تخلص سي لونتربريز كي فا بايي الوغ كو سي فو. ملي كنقول لي مويان دو بايمون هنايا في الفينانسمون اي بايمون انترناسيونال كنهضروا على لا ريلاسيون ولا لو رابور entre entreprise client. وهذا لو رابور شنو كيكون فيه اون اوبيراسيون دو فونت. شكون اللي كيبيع؟ لونتربريز اللي حنا خدامين ليها لو كا ديالها. من كتبيع لي كليون ديالها. دونك ملي كتبيع لهم سا سينيفي كو انها كتعطيهم لي برودوي ديالها اون كونتربارتي كتعطيهم لي كليون كيعطيوها الخلاص كيخلصوها كيعطيوها سكون ابل لو فلوس. دونك ملي كيخلصوها فيا ان موين دو بايمون. حنايا هنايا في هذا لو شابيتر هذا غادي ندرسوا ولا غادي نقراو لي ديفيرون مويان دو بايمون اللي لونتربريز تقدر تعتمد عليهم à l'échelle internationale في لي زوبيراسيون اورينتي à l'international. دونك كاينين بزاف ديال لي مويان دو بايمون وكيف بحال لو دوزيام شابيتر عندنا بليزيور مويان دو فينانسمون خصنا نختاروا ان سول مويان دو فينانسمون بور لوبيراسيون ديالنا selon les critères اللي شفنا. دونك حتى في لي مويان دو بايمون عندنا بزاف ديال لي مويان خصنا نختاروا ان سول pour chaque client عندنا. supposons que الكا اللي عندنا فيه لونتربريز غتعامل مع دي ديفيرون كليون. ملي غتعامل مع دي ديفيرون كليون راه ما غنختاروش ان سول مويان بور لي كليون كاملين، لا خصنا كل كليون خصنا ندرسوا لو كا ديالو لي كونديسيون اللي باش غنتعاملوا معاه pour choisir un seul moyen de paiement convenable لهذاك لو كليون. كندوزو لو كليون الثاني كنشوفوا لي كونديسيون اللي عندنا على حساب لا ترانزاكسيون معاه وكنختاروا ان مويان لايق ليه هو. كندوزو لو كليون الثالث et ainsi de suite. Donc pour chaque client on doit choisir un moyen de paiement. ماشي عندنا un moyen de paiement standard نابليكيوه على كاع لي زوبيراسيون ديكسبورتاسيون ديالنا. نو ماشي ديما. دونك عندنا كل transaction ولا كل exportation خصنا نختاروا لها un moyen parmi plusieurs. وباش نختاروا هاد لو موين دو بايمون عندنا بزاف ديال لي كريتير دو شوا. اول كريتير كنعتمدوا عليه هو لو مونطون دو ترانزاكسيون. غنشوف اشنا هو لو مونطون اللي ديال هذيك لوبيراسيون مع داك الكليان، واش لو مونطون قليل ولا كبير بزاف. دونك خصنا لا فالور ديال داك المونطون كنعتمدوا عليها هي اللي كتخليني نختار اش من موين باش غادي نبروبوزي ولا غادي نامبوزي على هذاك لو كليون. ثاني كريتير كنعتمد عليه هو لا سيكوريتي. اشنو كنقصدوا بلا سيكوريتي؟ سي لو في دو غارونتير ولا دو سيكوريزي لاريفي ديال الفلوس ولا لونكيسمون ديال الفلوس. اشنو كنقصدوا بهذا الشيء؟ دونك انايا اوطون كو اونتربريز الخدمه ديالي هو انا ديجا داير هاد لا سوسيتي بور برودوير ولا بور فابريكي لي بيان اللي كنبيع غادي نبيعهم للكليان. منين كيجي الكليان كيلقى عندي السلعه موجوده ما كاينش المشكل. امتى كيكون عندي ان بروبليم سي فاش انا كنعطي لهذاك الكليان السلعه وهو ما كيخلصنيش. دونك المشكل غيكون عندي في لو مومون فاش انا ما غاديش نتخلص، غنخرج السلعه وما غنتخلصش، هنايا غادي نضيع. دونك انايا جو دوا سيكوريزي لونكيسمون ديالي. خصني عطيتو السلعه ما عنديش مشكل انا في السلعه نفورنيها عليه، ولكن خصني نضمن انني ناخذ الفلوس ديالي. دونك لو كريتير الثاني هي لا سيكوريتي. ولا سيكوريتي عندها علاقه بلو مونطون. كل ما كان لو مونطون كبير جو دوا سيكوريزي بلوس هذاك لونكيسمون. حيت الا مثلا بعت واحد الفونت، عندي فونت ديال 1000 درهم ماشي هي فونت ديال 10000 درهم. الا خسرت 1000 درهم ماشي انا خسرت 10000 درهم. دونك الا الكليان تاع 1000 درهم ما خلصنيش ماشي كنقول سي فري كو مشكل، ولكن جو بو سوبورتي هاد لا بيرت هادي. الوغ كو الا جا كليان هرب ليا ب 10000 درهم ولا ب 100000 درهم دونك هنايا راه مشكل، راه بيرت كبيره بزاف اللي غتخلق ليا المشاكل. دونك كل ما كان لو مونطون كبير جو دوا ماكسيميزي لا سيكوريتي. لا سيكوريتي كطلع كل ما طلع لو مونطون. كان المونطون مينيم لا سيكوريتي حتى هي اللي خصها كتكون حتى هي قليله. دونك ثالث كريتير كنعتمد عليه هو لو كو. علاش لو كو؟ حيت كل ما طلعت لا سيكوريتي لو كو كيطلع. كل موين دو بايمون عنده ان كو حتى هو ديالو. الا اختاريت ان موين دو بايمون لا سيكوريتي قليله لو كو ديالو كيكون قليل. الوغ كو الا طلعت ماكسيميزيت لا سيكوريتي غنزيد الفلوس، غنماكسيميزي الفلوس حتى هي. دونك كل ما طلعت لا سيكوريتي كتطلع الفلوس. سي بور سا كنقول لكم راه سا ديبون. دونك لي كريتير ديال لو كريتير ديال لو كو اي لي تو ديبون دو لا سيكوريتي. لا سيكوريتي لي تو ديبون de
tout dépend de ديال هذاك لو مونطون ديال لا ترانزاكسيون. حيت الا كانت عندي اوبيراسيون ديال 1000 درهم ما غنقلبش على ان موان دو سيكوريتي اللي غادي نسيبورتا فيه مثلا انا واحد 1500 درهم. انا اصلا الكليان غنشد عنده 1000 درهم وغنبروبوزا ليه ان موان دو بايمون اللي انا غنخلص فيه 1500 درهم. دونك هنايا انا اصلا خاسر ديل ديبار، خاسر 1500 درهم. دونك ما يمكنش. دونك خصني نختار ان موان دو بايمون اللي يكون فيه مثلا تكون لا سيكوريتي قليله ولو كو ديالها كيكون قليل بزاف باش تشت لي لا مارج ديالي انايا. دونك قلنا لو كو لي كريتير دو شوا، قلنا لو مونطون، قلنا لا سيكوريتي، وقلنا لو كو. رابع كريتير اللي نقدروا نعتمدوا عليه عاوتاني حتى هو لو بوفوار دو نيغوسياسيون. الا كان عندي انا لو بوفوار دو نيغوسياسيون طالع بزاف نقدر نامبوزي، ماشي غير تنبروبوزي، نقدر نفرض على داك لو كليون لو موان دو بايمون اللي بغيت انايا. الوغ كو الا كان لو بوفوار دو نيغوسياسيون ديالي انا فابل، يقدر هذاك الكليون هو يفرض عليا لو موان دو بايمون اللي هو باغي، ويقدر يكون ما لايقش ليا انايا. دونك عندنا بزاف ديال لي كريتير دو شوا. دونك il suffit que حنايا في لي لونسي ديكزيرسيس ديالنا ولا في هذاك لو كا براتيك اللي عندنا نقلبوا على لي زانفورماسيون اللي كيشرحوا لينا ولا كيعطيونا دي زانديس ولا كيعطيونا معلومات على هاد لي كريتير هادو باش نقدر انا نلقى لا بون ريبونس ديالي. ندوزو دابا نشوفوا شنو هما لي مويان دو بايمون اللي عندنا. اول مويان عندنا هو لو سويفت. لو سويفت هي لابريفياسيون ديال سوسايتي فور وورلد وايد انتر بانك فاينانشال اند تيليكومونيكيشن. دونك هذا سي ان سامبل فيرمون. دونك كندوز لو فيرمون مثلا انا سوسيتي عندي بعت لواحد الكليان قلت ليه يخلصني بغى يخلصني بالسويفت. سويفت هو فيرمون يقدر غيدوزو ليا غير بالتليفون ديالو، يدخل لابليكاسيون ديال البنكه ديالو في التليفون غيدوز ديال لو فيرمون صافي انا تخلصت. هنايا بزاف كيقول لك ان الفيرمون راه مضمون، ولكن اللي ما كتعرفوش سي كو انه الا كان ديجا ما بين فيرمون اونتر دو بانك ديفيرونت. غير هنا مثلا في المغرب مثلا انا عندي اون بانك اكس والكليان عنده اون بانك Y وبغى يدوز ليا فيرمون، راه غيتسنى او موان 24 ساعه. ولا دوز لي هاد لو فيرمون هذا دوزو ليا في نهار الجمعه ما غتوصل عندي الفلوس انا حتى نهار الاثنين. هذا باش غتبان عندي في البنكه. فما بالك الا مشينا لا ماتيغ انترناسيونال، غنتعامل مع ان كليون اترونجي عنده بنكه في بلادو، دونك اون بانك اترونجير. دونك لوبيراسيون غتاخذ ليا بزاف ديال الوقت، دونك غتاخذ اكثر من 24 ساعه. سوبوزون كو غير 24 ساعه انا جا عندي الكليان قلت ليه ها السلعه ديالك موجوده، غيدوز ديال الفيرمون. منين غيدوز ديال الفيرمون غيوريني كوم كوا انه راه دوز ديال الفيرمون في لابليكاسيون، غيدي السلعه غيمشي في حالته. انا ما غيوصلوني الفلوس او موان حتى لو لوندومان. هادشي راه او موان حتى لو لوندومان. دونك خصني نبقى تنتسنى حتى الغد ليه باش يوصلوني الفلوس. il se peut que هذاك السيد اون فوا خرج من عندي انايا غي انولي من لابليكاسيون هذاك لو فيرمون، غي انولي ولا يكون هذاك لو كونت ديالو ما فيهش الفلوس اصلا، دونك ما غيدوش لي انا الفيرمون وداز السلعه. دونك انا هنايا غنخسر الفلوس. دونك لو فيرمون لا سيكوريتي تقدر تكون فيه كتساوي زيرو، ما نعتمدش عليه بزاف. دونك سورتو الا كان الكليان اول مره غادي نتعامل معاه، دونك ما يمكنش انا نثق في الكليان ونقول ليه عطيني السويفت والمونطون عندي المونطون طالع بزاف. دونك سويفت ما كنعتمدش عليه بزاف الا في حاله الا كان المونطون قليل بزاف ديال الترانزاكسيون، زائد انا داك لو كليون اللي تعاملت معاه في هذه لوبيراسيون هذه ديجا كنتعامل معاه انا، يعني كاين ان سيغتان نيفو دو كونفيونس. ونسيت ما قلت لكمش ان لا كونفيونس هي واحد ليليمون تري اسونسييل في لي كريتير بارمي لي كريتير دو شوا. خصني لا كونفيونس مع داك لو كليون. الا كنت انا كنثق فيه بزاف راه جو في شوازير ان موان اللي فيه لا سيكوريتي قليله. علاش؟ حيت انا كنثق فيه. وعلاش كنثق فيه؟ حيت ديجا تعاملت معاه بزاف المرات وما عمرني شفت معاه المشاكل. حتى في لي لونسي ديكزيرسيس قال لي هذا السيد هذا راه معروف عليه المعقول. الوغ كو الا كان هذا السيد ما كنعرف عليه حتى شي انفورماسيون، يعني ما يمكنش ما كنثقش فيه، ما غاديش نثق فيه. ندوزو نشوفوا لو موان دو بايمون الثاني اللي هو لو شيك international, le chèque bancaire international. Déjà, شنو هو le chèque bancaire international? C'est un simple chèque bancaire, ولكن puisque le client اللي كنتعامل معاه étranger, عنده بنك étrangère ديال installé dans un pays étranger, donc هنايا كنهضروا على l'international. Donc un chèque bancaire international tout simplement واحد لو شيك ديال واحد لو كليون اللي حل الكونت ديالو كونت بانكير في واحد لا بنك في بلاد واحده اخرى. دونك لي ميم كونديسيون في لي شيك هنايا عندنا في المغرب كيطبقوا على لي شيك ديال العالم كامل. غير هو واحد القضيه سي كو هنايا في المغرب
في لا براتيك كنعتمدوا على في المغرب في لا براتيك غير في لا براتيك كنعتمدوا على ان لو شيك ان موين دو غارانتي alors que في la loi c'est faux le chèque n'est pas un moyen de garantie c'est un moyen de paiement في العالم كامل لو شيك ان موين دو paiement ولكن حنايا في المغرب malheureusement في لا براتيك كنعتمدوا عليه على اساس انه ان موين دو غارانتي وهذا الشيء راه كيخالف القانون حيت علاش كنعتمدوا عليه ديجا ك وسيله ديال الضمان ولا موين دو غارانتي حيت الا مثلا واحد السيد عطاني الشيك انا ضامن 100% غيخلصني غنتخلص حيت الا ما تخلصش غندفع هذاك الشيك نديكلاري بهذاك الشيك وهو غادي يمشي للحبس ديجا الا دفعت الشيك والفلوس ما كاينينش في البنكه غيخلص بيناليتي بعدا هو غيخلص واحد البيناليتي عاد ونتخلص من بعد ولا ما خلصنيش ما خلصنيش فلوسي نقدر غنمشي من اتاكيه غنتبعو في المحكمه وغيتشد في الحبس هادشي علاش الناس هنا في المغرب كيعتمدوا على لو شيك على اساس انه موين وسيله ديال الضمان ولكن قانونيا هذه القضيه راه ما كايناش حيت نورمالمون كاينين بزاف ديال الحوايج كيجي شي حد بزاف ديال لي دومين كيجي شي حد كيقول لك عطيني ان شيك كضمانه عطيني شيك وما ديرش فيه لا دات علاش ما ديرش فيه لا دات حيت الا درتي لا دات وعطلو دونك نورمالمون تعطي شيك كارونتي ما غيدفعوش غيخلي عنده حتى دوز هذيك البيريود وتكمل انت ويا داكشي ورد لك الشيك ديالك وتعطيه الفلوس دونك تيقول لك ما ديرش لي لا دات الا درتي لي لا دات نورمالمون الشيك خصو يدفعو ان موين دو بايمون خصو يدفعو في البلاصه سور بلاص اون فوا شدو خصو يدفع الشيك للبنكه ولكن هو خلاه عنده كضمانه تقدر انت اللي عطيتيه الشيك تقدر انت تمشي تدعيه في المحكمه وغتربحوا غتقول لهم هذا السيد شد عليا شيك ضمانه غتربحوا علاش حيت ما خصوش يخلي الشيك عنده حيت الشيك ان موين دو بايمون الا خباه بحال خبا الفلوس بحال تيزوريزاسيون وهذا الشيء تيزوريزاسيون غير قانونيه دونك الشيك تيقول لك في لا براتيك تيقول لك ما ديرش فيه لا دات اولا باش ما تدعيش الا دعيتيه غيدير فيه لا دات دوجوردوي ديال داك النهار اللي دعيتيه انت غيقول لك يلاه عطيتيني الشيك ياك هذه اول حاجه ثاني حاجه عاوتاني لو شيك عنده واحد لا ديوري دو في ديال عام وشهر دونك الا ديباسا عام وشهر واخا يدفعوا للبنكه ما غيتخلصش فيه علاش حيت داك الشيك اكسبيرا سالت المده الصلاحيه ديالو دونك عام وشهر على اش من دات على لا دات مونسيوني في هذاك لو شيك الا خلى عنده اكثر من عام وشهر ما عندوش باقي الحق انه يدفع هذاك الشيك وحتى الا دفعوا ما كيتخلصش فيه داك الشيك انتهت المده الصلاحيه ديالو ما كيتسال والو دونك كنعاود انسيستي الشيك لا غارونتي في الشيك ما كايناش دونك هنا بعدا في المغرب سو ني با اون غارونتي كنعتمدوا عليه غارونتي في لا براتيك اور لوا حيت مولاه اللي عطى الشيك وما خلصش هذيك الفلوس اللي في الشيك كيمشي للحبس في بلدان اخرى ما كيمشيش للحبس دونك عطاك الشيك وما تخلصتيش كيف كنقولوا حنا ضربك تران دونك الشيك ما تعتمدوش عليه حتى هو بزاف حيت فيه الضمانه فيه قليله والا بغيت مثلا عندي واحد لوكا انني ما عنديش كيفاش ندير خصني هذاك لو كليون في لو كا براتيك ديالنا هذاك لو كليون ضروري انني نتعامل معاه بشيك كان بروبوزي عليه سوا يخلصني بشيك اونتربريز ولا شيك سيرتيفيي شنو هو شيك اونتربريز يعني هو شيك بسميه ديال لونتربريز ديالو حل ان كونت بانكير بسميتها وعندها كارني شيك ديالها دونك باش الا كان شي حاجه غناتاكي الشركه غندعي شركه ماشي انا غندعي اون بيرسون فيزيك دونك غناتاكي لا سوسيتي دونك سوا ندوموندي لي شيك اونتربريز سوا شيك سيرتيفيي شنو هو شيك سيرتيفيي سي كو هذاك السيد كيمشي لا بنك ديالو كيدوموندي ليها واحد سيرتيفيكا ديال الشيك ديالو كوم كوا انه هذاك لو مونطون اللي انا غادي نتخلص فيه راه ديجا عنده في لو كونت بانكير كتسني لك كتعطيه لا بنك ديالو واحد لو سيرتيفيكا كوم كوا انا داك لو مونطون عنده في لو كونت بانكير ديالو وكتبلوكيه ليه كيعطيني انا داك الشيك سيرتيفيي وكنعطيه السلعه كيمشي وكندفع انا الشيك وكنضمن هنايا انا ضمنت فلوسي دونك افيك ان موين دو بايمون اللي فيه لا غارونتي قليله ولكن ضمنت الفلوس ديالي تو سامبلومون سوا ندوموندي لو شيك شيك سيرتيفيي ولا شيك اونتربريز دونك هنايا انني قللت لو ريسك باش انني ندير لو نون بايمون لو موين دو بايمون الثالث هو ليفي دو كوميرس اشنا هو ان ايفي دو كوميرس هو ان دوكيمون اللي بحال الشيك écrit بحالو بحال الشيك غير اشنو الفرق بينه وبين الشيك الشيك ديجا ان موين دو بايمون ا فو ou l'effet de commerce un moyen de paiement à terme شنو كنقصدوا بان moyen de paiement à vue ou un moyen de paiement à terme donc un moyen de paiement à vue c'est-à-dire une fois تبريزونطيه للبنكه تخلص فيه sur place une fois نهار فاش دير البنكه
تديه سور بلاص. سوبوزون انا مثلا هذا الكليان هذا عطاني الشيك وقال لي ما تدفع الشيك حتى دوز 6 شهور عاد باش ندفع الشيك. انا كي قلت ليه واخا اوكي عطيتو السلعه عطاني الشيك كي عطاني الشيك تفرقت انا وياه مشيت للبنكه ديبوزيت دفعت لهم الشيك غيعطيوني الفلوس واخا فيه لا دات ديال من هنا 6 شهور واخا فيه لا دات ديال شهر 6 ولا شهر 5 ولا شهر 4. اون فوا عطيتهم لو شيك مشيت للبنكه ودفعت لها الشيك غادي تهز الفلوس تعطيهم ليا. هادشي علاش كنسميو ان موين دو بايمون ا فو. اون فوا كنعطي الشيك للبنكه كنتخلص. الوغ كو لي في دو كوميرس ان موين دو بايمون ا تيرم. سيتادير كوا ا تيرم يعني خصني نتسنى واحد لا دات ديشيونس. اشنو هي لا دات ديشيونس؟ دونك او ليو باش يعطيني شيك ويقول لي تسنى واحد 6 شهور غيعطيني افي دو كوميرس وغي مونسيوني لا دات اللي خصني ندفع فيها هذاك اللي خصني نتخلص فيها ديسي مثلا شهر 5 ولا شهر 6 غيمونسيوني لا دات في هذاك لي في دو كوميرس. وانا واخا ندفع هذاك لي في دو كوميرس للبنكه اليوم ما غتعطينيش البنكه الفلوس غتقول لي هذا فيه ديجا لا دات ديشيونس حتى شهر 5 دونك خصني نتسنى حتى شهر 5 نتسنى ديك لا دات ديشيونس اللي مونسيوني في هذاك لي في دو كوميرس واخا دفعتها اليوم. دونك الفرق بين الشيك و لي في دو كوميرس سي كو انا وقت ما دفعت لو شيك غنتخلص بغض النظر على لا دات مونسيوني في لو شيك ا كونديسيون ما يفوتش عام وشهر. الوغ كو لي في كوميرس سي كو خصني بزمني باغ فورس باغ لوا كنتسنى هذيك لا دات ديشيونس واخا ندير البنكه غتقول لي تسنى هذيك لا دات ديشيونس ما يمكنش تعطيني الفلوس. دونك شفنا دابا لي 3 بروميير مويان دو بايمون اللي كندخلوهم في لا كاتيجوري الاولى كنسميوها لي مويان دونكيسمون. دونك هاد لي مويان هادو اشنو هما لي كريتير ولا لي كاركتيرستيك ديالهم؟ دونك اولا لا رابيديتي في لا بروسيدور كتكون ديجا بروسيدور رابيد. لو فيرمون راه قلت لكم في لابليكاسيون كيدخل طق ابليكاسيون كيدوز الفيرمون. لو شيك كيعمر الشيك ديالو كيسينيه كيعطيه ليا انا تخلصت كنمشي انا كنديبوزي في البنكه. لي في كوميرس لا ميم شوز راه لي في كوميرس راه بحال الشيك غير هو لا فورم كبيره شويه وكيكونوا كالكو انفورماسيون مفارقين على الشيك. الشيك كيكون كنمونسيوني فيه لو مونطون اون لتر اي اون شيفر كنمونسيونيو فيه لو بينيفيسيير وكنمونسيونيو فيه البلاصه فين درنا الشيك او لا دات وكنديروا لا سيناتور. الوغ كو لي في كوميرس كنمونسيونيو اولا لا دات ديشيونس لا دات ديشيونس امتى يتخلص فيه مولاه. كنمونسيونيو لا دات فاش درنا ديال فاش صاوبنا هذاك لي في كوميرس مثلا اليوم صاوبناه كنديروا لا دات ديال اليوم وكنديروا لا دات ديشيونس هي لا دات امتى غيتخلص السيد البينيفيسيير. كنديروا فيه لو مونطون اون لتر اي اون شيفر وكنديروا فيه عاوتاني لو بينيفيسيير وكنسينيو في جوج البلايص وكنديروا لو كاشي ديال لا سوسيتي. لي في كوميرس كيكون عند لو سوسيتي ما كيكونش عند لي بيرسون فيزيك العاديين كيكون عند لي بارتيكولي كيكون غير لي سوسيتي اللي عندهم الحق يديروا دي زيفيت كوميرس. دونك كنسينيو لو ريسبونسابل ولا المسؤول على هذاك على لا سيناتور ديال لي شيك ولي زيفيت كوميرس كيسيني في جوج البلايص في لي في كوميرس وكيديروا الكاشي ديال لا سوسيتي على كل سيناتور وكنعطيوه لهذاك كنعطيوه لمولاه. دونك هذا حتى هو واخا كنتسناو اون دات ديشونس ولكن ما كتكونش طويله بزاف. دونك جينيرالمون الكاتيجوري الاولى ديال لي مويان دونكيسمون كتكون فيها لا رابيديتي وكتكون موان كوتوز رخيصه ما كتكونش غاليه بزاف او المشكل اللي كيكون فيها سي كو لا سيكوريتي كتكون قليله. دونك انا فاش في لو كا براتيك ديالي فاش كنبغي نختار لي مويان دو بايمون امتى كنفكر نشوف لي مويان دونكيسمون على حساب لي كريتير دو شوا اللي قلت لكم توتالور. كنشوف لو مونطون كنشوف لا سيكوريتي كنشوف لو كو. دونك ديجا الا كان لو مونطون قليل بزاف غنفكر اوتوماتيكمون في لي مويان دونكيسمون. علاش؟ حيت ديجا لو مونطون قليل بزاف خصني ان مويان دو بايمون اللي يكون فيه لو كو قليل بزاف. الا مشيت لي مويان دوكيمونتير هنا كيتزاد عليا بزاف ديال الفلوس غنشوفوا من بعد علاش كيتزادوا عليا الفلوس. دونك كنشوف لو مونطون قليل بزاف غنختار لي مويان دونكيسمون. الا كان لو مونطون كبير بزاف اوتوماتيكمون خصني نفكر في لي مويان دوكيمونتير. دونك لي مويان دونكيسمون خصني نختار لهم قلال بزاف خصني نختار لهم واحد السيكوريتي قليله بزاف كي نيسيسيت ان كو مينيم. دونك soit SWIFT, soit le chèque international, le chèque bancaire international. Ou le chèque bancaire international, mais quand je vais adapter le moyen du chèque bancaire international au NHBS. Là, je dois préciser soit le chèque entreprise ou là chèque certifié pour minimiser le risque. Ou là, l'effet de commerce. Donc, هنايا
سالينا مع لي مويان دونكيسمون. دابا غادي نشوفوا لي مويان دوكيومونتير. ملي كنقول مويان دوكيومونتير دونك داخلين عندي هنا كيتزادوا عليا دوطخ دوكيومون كي فون ميدي ا اوغمونتي ولا رونفورسي لا سيكوريتي ديال لو بايمون. دونك عندنا فيهم جوج، كاين لا ريميز دوكيومونتير وكاين لو كريدي دوكيومونتير. لا ريميز دوكيومونتير سي تو سامبلومون واحد لا بروسيدور. ديجا لي مويان de paiement documentaire كتكون لا بروسيدور ديالهم طويله. علاش؟ حيت يا d'autres agents qui vont intervenir في هاد لوبيراسيون هادي. دونك ملي كيكونوا بزاف ديال الناس اخرين كيدخلوا في العمليه دونك سا برون دو طون. لا ريميز دوكيومونتير اشنو كنديروا؟ كنقولوا ما كنتيقش في الكليان وما كيتيقش فيا، شنو كنديروا؟ كنجي انا كسوسيتي انا عندي خصني نبيع السلعه. باش نبيع السلعه خصني نتعامل مع الكليان. دونك هنايا في هاد لو كنوصل لواحد لو نيفو انا داك الكليان ما كايناش لا كونفيونس. اشنو كندير؟ كنقول ليه واخا كنصيفط السلعه، كنبدا لا بروسيدور كنصيفط السلعه ديالي فيغ لو بيي دو ديستيناسيون اللي فيه هذاك الكليان، وكنشد الاوراق ديال هذيك السلعه كيكون فيهم او موان كتكون لا فاكتور او لي دوكيومون ديال الترونسبور، كنصيفطهم لا بنك ديالي وكنقول ليها تكومونيكي مع لا بنك ديال لامبورتاتور السيد اللي شرا من عندي، تهضر مع لا بنك ديالو، لا بنك ديالي تهضر مع لا بنك ديال السيد اللي شرا من عندي وتصيفط ليها لي دوكيومون وتقول لهذيك وتفرض على ديك لا بنك بانها تهضر مع السيد ديالها مع لاشتور، تقول تعلموا بانه راه الوراق السلعه راه جايه وتوريه كاع الوراق، ولكن ما تعطيهمش ليه حتى يخلص ولا يتونجاجا في الخلاص. سواء يخلص راه غتوصلنا الفلوس، يتونجاجا في الخلاص دونك غيتونجاجا مع لا بنك ديالو وهي تضمنوا لينا. الا قالت لنا راه تونجاجا في الخلاص دونك حنا غنوليو كنعرفوا غير لا بنك ديال لامبورتاتور هي اللي غادي تخلصنا بينو مع هذيك الساعات. دونك مني كيخلص ولا كيتونجاجا في الخلاص ديك الساعات تقدر تعطيه هذوك الوراق. علاش ما خصهاش تعطيهم ليه حتى يتونجاجا في الخلاص؟ حيت هذوك الوراق هما لي دوكيومون دو بروبريتي، اون فوا يشدهم راه السلعه ولات ديالو. دونك حنايا مازال ما خلصناش، ما خصهاش تعطيه هذوك الوريقات. اون دوا غارانتير لا بروبريتي او موان لا بروبريتي ديال هذيك لا مارشانديز. الا ما بغاش يخلص وما تونجاجاش في الخلاص لا بنك كترجع لنا الوراق، حنايا كنرجعوا السلعه ديالنا. دونك كتبقى عندنا لا بروبريتي ديال لا مارشانديز، سوا ديك السلعه نرجعوها عندنا سوا نعاودو نبيعوها سور بلاص لشي واحد اخر، سا ديبون. دونك حنايا خصنا في هاد لا ريميز دوكيومونتير لا كونديسيون سي كو ان السيد لاشتور ما ياخذ لي دوكيومون ريلاتيف لهاديك السلعه حتى يخلص ولا يتونجاجا في الخلاص. دونك ابري يقدر يشد السلعه يمشي ريكوبيريها. دونك هنايا كاين اللي غادي يقول كو مزيان ماشي مشكل، ما كاينش المشاكل في هاد لوبيراسيون هادي نخدموا بها. دونك دي فوا كيكونوا مشاكل عندنا مثلا في لو كا ديال لي برودوي بيريسابل. دونك لي برودوي بيريسابل راه ديجا لا بروسيدور سا برون دو طون، انا ترونسبورتيت ليه السلعه سا برون دو طون باش توصل عنده، هاهي وصلت كاع لعنده ما بغاش يخلص، خصني نرجع الاوراق ونرجع السلعه. اذا كان ان برودوي بيريسابل سيتادير لي برودوي اللي كتكون فيهم اون دات ديكسبيراسيون واللي كتكون سورتو ملي كتكون قليله بزاف ديك السلعه تقدر تخسر، ما يستافدش منها، ما نجي في نلقى ان اوت كليون حتى تقاد عليها لا دات ديكسبيراسيون وانا غنضيع في هذيك السلعه. دونك وغنضيع ضعت في المونطون كامل ديال هذيك السلعه، ما خلصني كليان، ما بعتها لواحد اخر، ما استفدت منها ما والو، خسرت فيها الفلوس. دونك هنايا خصنا نردوا البال بزاف لهاد القضيه هذه. الا كان عندي مثلا ان برودوي اللي هو ايكيبمون ولا ماشين ما عنديش مشكل، دونك الا ما باش يخلص هو نقدر كاع نرجع عاوتاني ونعاود نبيعها لواحد اخر. عاد حاجه اخرى عاوتاني نشوفوا لو كو دو ترونسبور، كاينين دي فوا اللي ما في صالحناش انا ديك السلعه نرجعها، نقدروا نسمحوا فيها، ما بغاش يخلص نسمحوا في هذيك السلعه. علاش؟ حيت ديجا سوبورتينا الكو ترونسبور باش توصل من عندنا لو بيي ديالو، غنعاودو نسوبورتيو الترونسبور ديال الروتور. اي سو بو دي فوا كيكون ماشي في الصالح ديالنا حنايا نسوبورتيو هادشي، كنقولوا اللهم اننا نسمحوا في هذيك السلعه ولا نسوبورتيو خطيه بلوس داكشي اكثر. دونك هادي لا ريميز دوكيومونتير. بقى لينا لو موين ديال لو كريدي دوكيومونتير. هاد لو موين فاش كيكون سوا لاشتور سوا لو فوندور حتى واحد ما كيتيق في الاخر. انا كنقول كفوندور كنقول كو هاد السيد هذا اللي غيشري من عندي غنصيفط ليه السلعه وما غاديش il se peut que ما يخلصنيش، دونك لو ريسك ديال لو نون بايمون. والكليان اش كيقول il se peut que انا il se peut que يعطيني الفلوس وانا ما نصيفطليش السلعه، لو ريسك ديال لا نون ليفريزون. واحد خايف من الاخر، انا خايف منه ما يخلصنيش وهو خايف مني ما نليفريش ليه السلعه. دونك هنا كيوقع لنا مشكل، الا بقينا هكذا ما بعنا ما شرينا. دونك شكون اللي خصو يدير لي
l'initiative c'est انا اللي غادي نبيع علاش حيت انا خصني نبيع دونك l'initiative خصها تجي من عندي اشنو كنقول لك كنبروبوزي عليه لو موين ديال لو كريدي دوكيومونتير شنو هو لو كريدي دوكيومونتير سي كو هو كيمشي عند لا بنك ديالو كيقول لها كو راه بغيت نشري السلعه الفلانيه او لو فورنيس ولا لا سوسيتي اللي غتبيع ليا قالت ليه يخلص بكريدي دوكيومونتير شنو هو كريدي دوكيومونتير سي تو سامبلومون لا بنك ملي كتقبل ليه الدوسي كتعطيه كتحل ليه ان كونت بحال كتعطيه اون سورت دو كريدي كتحل ليه كونت وكتحط ليه بسميتو كتحط لا سوم ديال الفلوس اللي غيخلصني بها كتحطها ليه في هذاك لو كونت ديالو اللي حلات ليه لا بنك بيان سور وهنايا كتولي لا بنك اللي ضمناتو دونك بحال ضمناتو لا بنك اون فوا كتعطيه لو كريدي دوكيومونتير انا كنصيفط ليه السلعه انا كنكومونيكي مع لا بنك باش نتخلص دونك هذا tout simplement هو le crédit documentaire donc le crédit documentaire هنايا لا بنك ضمناتو ديجا الا ما هو جات الاخر وما بغاش يخلص ما شغليش لا بنك اللي ضامنه انا كنعرف لا بنك هي اللي عطاتني هذيك لا بروميس دونك انا كنقدر ناتاكي هذيك لا بنك دونك باش نزيد نغونفورسي هذا لو كريدي دوكيومونتير كنزيد عليه واحد لوبسيون ديال لي ريفوكابيليتي يعني خصو يكون ايريفوكابل لا رجعه فيه دونك كاين يقدر يكون ريفوكابل و ايريفوكابل اشنو هو ريفوكابل ان الكلمه ان لا بنك تقدر ترجع في الكلمه ديالها في الاول تجي تقول ليه ها هو راه قبلت لك الدوسي ديال الكريدي دوكيومونتير و اكسبت تعطي هذاك لو كريدي دوكيومونتير الا كان ريفوكابل il se peut que انا لو مومون فاش نصيفط ليه السلعه تكون السلعه غاديه عنده ترجع لا بنك في كلامها وتنسحب دونك هنايا لو ريسك عاوتاني كاين عندي اشنو غادي ندير انا جو دوا امبوزي ولا نانسيستي على لي ريفوكابيليتي ديال هذاك لو كريدي دوكيومونتير يكون كريدي دوكيومونتير ايريفوكابل يعني لا رجعه فيه يعني اون فوا لا بنك تقبل ليه اكسبتي ونصيفط ليه ما باقيش عندها الحق تراجع في كلمتها دونك هذه لوبسيون الاولى لوبسيون الثانيه سي لا كونفيرماسيون من الاحسن عاوتاني يكون كريدي دوكيومونتير irrévocable et confirmé c'est la banque ديال l'importateur تقدر هي اللي تكونفيرمي لنا هذا لو كريدي هذا دونك سوا اون اوتر بنك وحده اخرى ما هي لا بنك ديال l'importateur ما هي لا بنك ديال l'exportateur اون اوتر اون ترويزيام بنك اللي تقدر تجي الخدمه ديالها هي انها غير كتكونفيرمي هذاك لو كريدي دوكيومونتير في الحاله ديال هذاك السيد هذاك لاشتور ما بغاش يخلص انا عندي الحق سواء اتاكي هو سواء اتاكي لا بنك ديالو سواء اتاكي لا بنك كونفيرماتريس حيت هاد الناس هادو كاملين اونغاجاو باش يخلصوني انا في السلعه ديالي دونك نقدر اتاكي واحد فيهم اللي بغيت انايا دونك غالبا فاش كيكون كريدي دوكيومونتير ايريفوكابل راه فالابل و ايريفوكابل و كونفيرمي عاوتاني نقدروا نقولوا 100% دو غارونتي دونك راه الفلوس راه كاينين دونك هذا لو كريدي دوكيومونتير حتى هو ان موين دو بايمون سيكوريزي ولكن تري كوتو غالي بزاف غلا من لا ريميز دوكيومونتير علاش حيت ديجا تقدر تدخل فيه لا ترويزيام بنك وكتعامل فيه لا بنك الاولى ولا بنك الثانيه وتقدر تدخل لا ترويزيام بنك وكل بنك خصها دير لا كوميسيون ديالها عاد لا بنك هنا في لو كريدي دوكيومونتير كتحمل المسؤوليه لا بنك ديال لامبورطاتور كتحمل بزاف ديال المسؤوليه دونك بيسكو غتحمل بزاف ديال المسؤوليه غادي دونك يسيبورت عاوتاني ان ريسك اللي هو طالع بزاف دونك كي يجي ريسك كي يجي كو دونك غتغلي لنا في لو كو دونك لو كريدي دوكيومونتير هو اغلى موين دو بايمون عندنا وامن موين دو بايمون عندنا تحت منه في الثمن وفي لا سيكوريتي سي لا ريميز دوكيومونتير تحت منها لي في دو كوميرس تحت منه لو شيك تحت منه عاوتاني لو فيرمون لو سويفت دونك كانوا هادو هما لي موين دو بايمون اللي عندنا في لو 3e chapitre vous devez faire attention la lettre de change stand-by c'est pas un moyen de paiement كيفاش ما كنديرهاش la lettre de change ماشي moyen de paiement غير un moyen de garantie وسيله ضمان ماشي وسيله اداء دونك عندكم يجي شي حد نهار الامتحان ويكون عنده في الكا براتيك لي موين دو بايمون ويختار يقول غادي نختار لا lettre de change stand-by لا سي فو حيت stand-by lettre de change stand-by ان موين دو غارونتي كنضمنوا به ماشي كنخلصوا به غير وسيله ديال الضمان دونك تفهمنا دونك كان هذه هي هذا هو الكونتوني ديال لو 3e شابيتر فيه لي موين دو بايمون وكيف قلنا عاوتاني نعاود نقولها لكم باش نختار ان موين خصني
نعتمد على لي كريتير دو شوا. وباش نلقى هذوك لي كريتير دو شوا ماشي غير كنقول راه كاينين هاد لي كريتير دو شوا هما اللي كاينين كنعرفوهم صافي خصنا نختاروا ازار. لا، خصني نجبد لي دوني ولا لي زانفورماسيون، خصني نقرا اونتر لي لين باش نقلب باش نلقى هذوك، باش نفهم بالضبط هذوك لي كريتير دو شوا فين كيوجهوني باش نختار لو بون موين دو بايمون. نتلاقاو في اون نوت فيديو اخرى ان شاء الله.